السلام عليكم، ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ مسابقه كبيره بتتعمل عشان يختاروا البطل الخارق، واللي بسببها بتحصل حرب كبيره بين مملكه الشياطين، فبيموت بسببها ابطال كتير. زمان كان في اسطوره بتتكلم عن حاكم واحد للارض، وكانوا بيطلقوا عليها لقب لكن في لحظه ملك الشياطين اتقتل، ومحدش عرف مين اللي قتله ولا مات ازاي. العالم بعدها بقى انقسم لمملكتين، مملكه اوريتا وهي المملكه الاصليه للسحر والشياطين، والمملكه التانيه هي مملكه ليسيا اللي هي اصلا جزء من مملكه اوريتا، بس انقسمت عن المملكه عن طريق احد القدام مملكه اوريتا القدم اللي بيقولوا عليها تارين. ومن الوقت ده وبدأ صراع بين المملكتين. مملكة أوريتا عاوزة ترجع مملكة ليسيا تحت أمرها تاني، وده اللي تارين مش عاوزاه، لدرجة إنها أطلقت على نفسها ملكة الشياطين تيمينا باسم ملك الشياطين القديم. وخلينا بقى ننتقل لحكايتنا النهاردة عشان نعرف إيه حكاية المملكتين دول، ويا ترى الصراع ما بينهم هيفضل للأبد ولا هيخلص في يوم من الأيام. بيبدأ مسلسلنا ببنت اسمها يونو اللي كانت بتتمشى في الشارع، وفجأة قابلت صاحبتها ليو سيلز، بس وهي ماشية كانت بتحكي عن نفسها وإنها عايشة في مدينة ناغي اللي بتقول إن جواها متاهة غامضة محدش يعرف عنها أي حاجة ولا حد بيقدر يقرب منها. لكن حتى يونو نفسها كانت خايفه من المتاهه دي، وخايفه اكتر انها تكون حاويه لشياطين من عالم تاني يطلعوا يقضوا على البشر خالص. عشان كده كانت بتجهز نفسها دايما للحرب. هي ما تعرفش مدى خطورتها قد ايه، بمعنى انها بتتعلم السحر وبتقوي نفسها بالطلاسم كل يوم على امل انها تبقى قويه زي القاده والملوك القدم من المملكه. وده بيخلينا نعرف انها مهووسه بالقوه لانها حاسه نفسها دايما ضعيفه. المهم ليو سيلز كانت عارفه ان يونو بتحب السحر، فطلبت منها تعلمها كام تعويذه كده، واهي تحسن من قوتها هي كمان. قوه يونو مش بس بتعتمد على الطلاسم، دي بتعتمد على قوه الكلام، بمعنى انك تتكلم مع اي حاجه فتتحول لحقيقه وتنفذ لك كل اللي بتتمناه. المهم بعد شويه الكلام دول ليوسيلس بتاخد يونو لاطراف المدينه عشان يقعدوا يتدربوا سوا، بس فجاه في زلزال حصل في المدينه وخلاها تتدمر، ومره واحده كان في كائنات غريبه طلعت من المتاهه وبدات تقتل في السكان. مفيش ولا واحد كان قادر يعمل فيهم حاجه. وبالمره بقى في كائن غريب بيهجم على يونو وليولسيس، لكن بيمسك في ليولسيس يقطع فيها قدام عين يونو اللي كانت واقفه مصدومه مش عارفه تعمل حاجه. ولما شافت صاحبتها بتموت قدامها ما قدرتش تستحمل المنظر، ومن الخوف طلعت تجري لحد بره المدينه. بس ساعتها في كائن تاني ظهر قدامها، وفي اللحظه دي يونو قررت تستخدم قوتها السحريه وتحاول تعطله شويه، لكن بتتفاجئ انها قدرت تقتله بالرغم انها ما طلعتش حتى ربع القوه بتاعتها. ولما شافت نفسها قويه كده قعدت تلوم نفسها انها ما انقذتش صاحبتها، وبدل ما تكمل تقتيل في الوحوش عشان تنقذ الناس استسلمت وقررت تسيب نفسها للموت يمكن ترتاح من العذاب اللي هي فيه. فبدأ الوحوش تتلم عليها وهي واقفه زي ما هي، لحد ما ظهر محارب بسيف اسطوري وبيقسم كل الوحوش دي بضربه واحده من سيفه. فبتتفاجئ يونو هو ازاي عمل كده ومين الشخص اللي ظهر فجأة. بيعرفها بنفسه وبنعرف ان اسمه سوجيرو اللي بيعتمد في كل قوته على السيف بتاعه وبيقف يتعرف عليها، لكنه كان جعان وما كلش بقاله كام يوم، فبيطلب منها تديله اكل. بس يونو كانت لسه واقفه مصدومه وما رضتش تديله حاجه، وشاورت له على الوحش الكبير اللي من خلاله بتطلع الوحوش الصغيره، وسالت لو كان يقدر يقتله هو كمان ولا لا. طبعا سوجيرو بيبص للوحش بكل استهزاء، وده ما يجيش حاجه فيا، انا موافق اخلص لك عليه مقابل انك تديني اكل. فبتستغرب يونو هو واثق من نفسه كده ازاي، ومش متخيله انه محارب بسيف عادي يقدر يهزم وحش عملاق طالع من المتاهه. لكن سوجير ما بيفرقش معاه الكلام ده، وبيبدا يهجم على الوحوش بكل قوته، وكأن القوه بتاعته دي مش حقيقيه لانه بيهجم على الوحش بس الضربه ما بتاثرش فيه. ولما بيلاقي الوحش قوي جدا بيفتكر السلاح السري بتاع القبيله بتاعته، وهو سلاح اسمه متودوري. بيستخدمه في ايه بقى يا معلم؟ انهم يحولوا الضربه اللي جايه عليهم لضربه قاضيه تقضي صاحبها. بالبلد كده وببساطه يقصد انك لما تحدف حاجه او لما بتضرب بسلاح تصد وتخليه يرجع يضرب صح، حاجه كده زي قوه رد الفعل. والسلاح ده مفيش غير قبيله سوجير اللي بيستخدموه لانه سلاح سري خاص بيهم. وفعلا بيبدا يحدد اهدافه على الوحش ويشوف انهي مصدر قوته، فبيقوم مستنيه يهجم بايده اليمين ويقطعها له ويخليها تضرب ايده الشمال علشان الوحش ساعتها يتدمر خالص ويقع على الارض، ومن بعديه كل الوحوش الصغيره اللي كانوا بيطلعوا منه. وطبعا يونو واقفه مش متخيله هو عمل كده ازاي ولا ايه التقنيه اللي استخدمها وخلاه يفوز عليه، فعجبت بقوته الكبيره وعزمت عليه بالاكل بتاعها. في الوقت اللي بياكل فيه يونو بترجع تكلم نفسها تاني وتعرفنا انها بتقرا الاقوياء لانها بتحس قدامهم قد ايه هي ضعيفه. ولما بتسمع سوجيرو بيسال نفسه هيروح فين بعد كده بتلحقه على طول قبل ما يقرر وتقول له على مدينه اوريتال طبعا. لكن سوجيرو ما كانش يعرف مدينه اوريتا ولا سمع عنها قبل كده، فبتحكي له يونو كل حاجه عن المملكه بتاعتها وبتغريه انه هيقابل مقاتلين اقوياء كتير هناك يقدر يقضي عليهم بسهوله بقوته دي، وهو بالمره يقوي نفسه ويكتشف قدرات جديده. بس في سرها بتقول ان عمره ما يقدر على كاد المملكه باي طريقه، وبتبدا تحكي لنا عن كام قائد كده اسطوريين من اللي محدش قدر يواجههم قبل كده، من ضمنهم الجنرال التاني روسكولاي المطلق اللي الكل يعرف اسمه كويس
كويس قوي. القائد التاني هو تورو اللي مستخبي في جبال وايت البعيده. القائد التالت هو كريفينيار اللي بيتقن قوه كلام الحقيقه ويعرف تقنيات محدش يعرفها غيره. والرابع هو كازوكو اللون الاسود اللي حرر القلعه العظيمه من 9 سنين. والخامس بقى هو لوكونوكا الشتاء اللي محدش قابله ولا يعرف شكله عامل ازاي. والقاده دول بهيبتهم وعظمتهم محدش يقدر يهزمهم ابدا. وعشان تعرف مقدار قوه سوجيرو الحقيقيه بتقرر توصله ليهم، يمكن تشوف مهارته في المبارزه وتعرف هو فعلا مقاتل قوي ولا يا دوبك بيهزم الوحوش بس. وبتقرر انها تاخده بنفسها لحد المملكه وبتقول ان محدش هيشكوا فيهم طول ما هي معاه عشان يوافق تمشي معاه، وكمان هي تاخد فرصتها وتتعلم منه. وهي دي بدايه قصه سوجيرو اللي بيقدر يفوز على الوحوش عن طريق قوه الغلام بتاعه، عن طريق انه يفهم النقاط الحيويه عند خصمه ويستغلها ضده. هو كمان المبارز الاخير في القبيله بتاعته. فجهز نفسك بقى معانا عشان تستمتع بشويه الاكشن اللي جايين في السكه. برغم موت ملك الشياطين على ايد حد محدش يعرفه الا ان السلطه بتاعته بقت مطمع لاي حد عاوز يحكم العالم. فبقى القاده من كل مكان يتنافسوا عشان يفوزوا بمنصبه ويبقى ملوك الشياطين زيه. في اليوم ده كان المفروض ان لانا عاصفه السماء ترجع تاني لمملكه ليسي بعد ما تارين بعتها تتجسس على بقيه المماليك حواليهم. وقتها بنروح نتعرف على لانا وهي راجعه للمملكه، بس وهي ماشيه في الطريق وعلى حدود المملكه بالاخص شافت اسراب من التنانين بيطيروا فوق المملكه. ودي اسراب مدربه كويس قوي على انها تصد اي هجوم جاي من بره. تارين استبدلتهم بالبشر بسبب قوتهم الكبيره، لكن لانا بقى كانت جايبه معاها غوره مقاتل شبه الهيكل العظمي كده ومعاه سلاح اسطوري، بس كانت مخبيه جوه العربيه بتاعتها وتقريبا خايفه حد يتعرف عليه. لكنها بتبدا تساله لو كان قدر يهزم التنانين دي، فبكل غرور هغوره بيقول لها انه يقدر يقتلهم بضربه واحده بس منه. وجابوا سيره ان تارين اصبحت ملكه الشياطين بعد موت الملك، وفي الاخر هي ملكه على مملكه صغيره عكس ملك الشياطين ما كان بيحكم المملكتين سوا. ودي لعبه منها عشان تحكم العالم، بس لحد دلوقتي مش قادره تسيطر على باقي الممالك حواليها وبيفضلوا يتكلموا سوا لحد ما بنشوف اسراب التنانين وهي بتقرب منهم. بس في شويه قطاع طرق بيهجموا عليهم قبل التنانين وبيضربوا عليهم نار كمان عشان يستسلموا. فبتقوم التنانين اللي كانوا عاوزينهم يقتلوهم هم اللي ينزلوا يساعدوهم ضد قطاع الطرق. بس بنكتشف بقى ان دول مش التنانين اللي بتحمي المدينه، وان التنانين دول كانوا سرب وحشي من اللي بيطلعوا يتغذوا على البشر. لكن اخيرا بيوصل الملك التنانين المدرب ومعاه باقي السرب عشان يمسكوا التنانين دول يهزموهم وياخد الزعيم بتاعه يقطعه. وساعتها لانا بتتكلم عن المملكه دي وبتقول عليها انها اقوى مملكه على مر العصور، لان مفيش حد فكر بس انه يروض التنانين ويستخدمها في حمايه المدينه. وبتجيب سير قطاع الطرق وان لهم زعيم بس محدش عارف هو مين. في نفس الوقت ده بقى بنروح للزعيم بتاع قطاع الطرق، هو قاعد يتكلم مع شاب اسمه كوزي وواضح من كلامهم انهم بيخططوا لقتل شخص معين بس ما بيجيبوش سيرته. لكن الزعيم لما بيسال كوزي يا ترى نفذ الخطه اللي اتفقوا عليها ولا لا، كوزي بيقول له انه جهز كل حاجه ووزع الاشخاص في اماكنهم. وقتها الزعيم بيعرفنا انه عاوز يقتل تنين فيكود اللي بيسكن في الجبال، وده تنين اسطوري محدش قدر يهزمه ابدا، ولو هزمه هيدخل التاريخ من اوسع ابواب. لكن ما بيلحقوش يكملوا كلام وبيلاقي الحارس بيعرفهم ان التنين فيكود هيهجم عليهم دلوقتي على المملكه وقتل 6 اشخاص من الرماة. بس المساعد بتاع الزعيم بيخونه بقى وبيرميه بره الخيمه عشان بعدها الخيمه تتقلب لكم نار عملاقه. والزعيم لما يفوق يشوف التنين فيكود واقف قدامه وكان عملاق اول درجه انه ما كانش عارف يشوف جسمه كله. فالزعيم بيبص عليه كويس قوي وبيلاحظ ان في اصابات كتير على جسمه. ولما بيساله عن اللي عمل فيه كده التنين بيقوله انه كائن غريب ظهر وجرحه وبعدها اختفى. وبعدين التنين قام سأله لو كان حد تاني غيرهم موجود في المنطقة، لكن الزعيم بيقوله ان مفيش حد موجود هنا ولا حتى حد هيجي لهم ويعبرهم عشان التنين يبدأ يطلع شعاع نار من بقه وكان ناوي يقتل الزعيم. لكن الزعيم بيبدأ يستخدم تنقيبة الكلام وبيصنع منجنيق عملاق يناسب قوة التنانين. بس لما بيهجم على فيكود مفيش ولا ضربة بتأثر فيه. بس فجأة الكائن اللي قدر يصيب فيكود قبل كده ظهر فوق الجبال. وقتها بس فيكود بيخاف منه لانه الوحيد اللي قدر يقف قدامه. وفي اللحظة دي بنبدأ نتعرف على الكائن ده اللي بيطلع تنين هو كمان بس من نوع خاص، وحتى بيطلقوا عليه اسم عداء الرياح اللي بيقدر يعمل حاجات مستحيلة على باقي التنانين يعملوها او حتى حاولوا يعملوها. بالبلدي كده كان سابقهم كلهم ومفيش تنين بيسمع اسمه اللي بيعمل له حساب. المهم فيكود من خوفه بيسأل عداء الرياح عاوز ايه مني تاني، بس الزعيم بيقطع كلامهم وبيهجم على عداء الرياح عشان عاوز يواجهه فيكود لوحده. وساعتها فيكود بيهجم بكتلة نار على عداء الرياح هو كمان، بس عداء الرياح بيطير بسرعة جنونية وبيضرب كتلة نار على فيكود اللي بتصيبه في عينه وتوقعه على الارض. بس الزعيم بيرجع يقطع ضربته وبيهجم على عداء الرياح. وقتها عداء الرياح بيقول له ان مفيش داعي الاصدقاء يهجموا على بعض، لكن الزعيم ما بيعترفش انهم اصدقاء وان عاوز يكتب المجد باسمه ويخلص على فيكود. بس هما بيتكلموا فجأة فيكود بيرجع يفوق من تاني وبيهجم عليهم هما الاتنين. لكن عداء الرياح بيقوم عامل درع قوي جدا يحمي بيه الراجل وبعدها بيهجم على فيكود يقسمه نصين. وقتها الزعيم بيقول في نفسه اول مرة قابل فيها عداء الرياح كان بيحرك رجله بالعافية
لكن عداء الرياح بيقطع كلامه وبيعرفه انه هيشارك في مسابقة اختيار الابطال، وبيقول له كمان انه هيروح المتاهة القديمة يدور على حاجة هو عاوزها. ولما بيطير بيبدأ يكلم نفسه عشان نعرف انه بيجمع كل الاسلحة الخارقة اللي في العالم، وده بالنسبة للقوة والسرعة بتاعته حاجة بسيطة، لكن بيحلم يكون اقوى كائن اسطوري على مر التاريخ في مكان تاني وخاص عند تارين. بنشوفها وهي بتتمشى وسط السوق، بس في طفل صغير بيوقفها وبيشكرها عشان بتساعد باباه، لكن تارين طلعت احسن من كل اللي بيقولوا عليها، وطلبت من الطفل انه يتعلم حاجة جديدة يساعد بها مملكته، واذا كان بتقوم بدورها دلوقتي فعشان بتتمنى ان كل السكان يعيشوا في سلام وامان. فالطفل بيقدم لها هدية هو عاملها لها مخصوص، وهي بتقبلها منه بكل فرحة وبتقول انها هتستخدمها في حفظ السلاح بتاعها. وبنعرف بقى ان تارين ده حضرت الثورة ال25 وقت وجود ملك الشياطين الحقيقي، بس من قوتها وشجاعتها اول ما ملك الشياطين مات استقلت بالمملكة بتاعتها عن الكل، وقدرت تحميها لحد دلوقتي، واستخدمت ترويض التنانين كسلاح ليها، وده اللي بيميزها عن باقي القادة. بس تارين بقى كانت خايفة من فكرة الحرب، لان عارفة ان باقي المماليك مش هيستسلموا لقوتها بس، ولازم تبقى محضرة نفسها لأي هجمة مفاجأة. المهم اول ما بنرجع للقصر بتاعها بتحس ان في حد تاني معاها في الأوضة، ومن غير ما تبصله خالص بتقول ان حاسة انك موجود يا دكاي. ودكاي ده كان جاسوس هي بعتها يجيب لها حاجة خاصة، اللي اول ما بيطلعه بنعرف انه حجر نغان السحري اللي كان موجود في سجلات ملك الشياطين القديم، ومحدش يعرف هو كان بيستخدمه في ايه، بس دارت الاشاعات عنه ان كان بيحكم بيه المملكة. لكن بيدور ما بينها وما بين دكاي كلام كتير لو كان لها حاجة تانية عليها القيمة، وبتسأله عن المتاهة والوحوش اللي اتدمروا قريب، وكانت مفكرة ان هو اللي دمر الوحش، لكن دكاي بينفي انه يعرف حاجة عنه، وانه سمع في شخص تاني هو اللي هزمه وكان على كتفه وشم معين. لكن تارين بتقوله انها عاوزة تكلفه بمهمة تانية وهتسمح له يستخدم السيف بتاعها فيها، وبتحكي له عن القافلة اللي بعتتها مع لانا وقطاع الطرق هجموا عليها، وهي خايفة القافلة ما توصلش بسرعة لمملكة ليسا، عشان كده عاوزاه يروح يأمن القافلة بكل قوته ويخلوهم يوصلوا بأمان. فبيفكرها دكاي بطلبها منه زمان انه ما يستخدمش السيف بتاعه مهما حصل. ايه بقى اللي غير رأيها دلوقتي؟ بس تارين ما بتردش عليه وبتقوله ان هدفها تحمي القافله وتوصلها ليسا باي تمن. وبالليل بيتحرك دكاي على طول وبيروح للمينا عشان يقابل شويه قراصنه، بس ما بيلاقيش غير 3 بس واللي بيسالهم عن قطاع الطرق. فاول ما بيسمعوا السيره بيهجموا عليه بالسيوف، لكن بيصد هجماتهم بكل براعه، وساعتها بيستخدم المهاره بتاعته وبيكشف عن المكان كله، وبتطلع المهاره بتاعته انه يشوف اي حاجه ورا الاسوار، يعني مفيش حاجه بتستخبى منه، وكان عارف ان القراصنه اكيد مستخبيين حواليه، عشان كده بيهجم عليه بسيفه وبيدور الضرب فيهم واحد ورا التاني بيقطع عظمهم، ومفيش ولا واحد بيقدر يوقفه. ودكاي ما كانش عنده اي رحمه خالص لدرجه انه بيقطعهم لاشلاء صغيره مهما ترجوا او طلبوا منه الرحمه. وقتها بنعرف ان عنده قوه غريبه لدرجه انهم اطلقوا عليه اسم الزائر لانه جه العالم ده بالغلط، ومن قله الرحمه اللي عنده بيقضي على كل اخصامه بكل قوه، وما بيسيبش وراه اثر، وده سبب النظر بتاعه، وانه يقدر يتوقع مكان الرصاص، وكمان سرعته بتبقى اسرع منه، يعني حاجه كده زي انه يقدر يوقف الزمن لحد ما يوصل اللي هو عاوزه. في نفس الوقت بننتقل لمكان تاني وخاصه عند ملك التنانين اللي مجمع كل الجيش بتاعه وعاوز يعرف مين الخاين اللي في وسطهم، لانه مش مستعد يخسر ثقة تارين فيه بعد اللي عملته علشانهم، وبما انه القائد فكان اذكى واحد فيهم وقدر يعرف مين اللي خانه فعلا وطلع النائب بتاعه، ومن غير اي رحمه ولا تهاون معاه قتله قدام باقي التنانين، وقف يخطب فيهم ويعرفهم ان اي حد هيخونه هيبقى مصيره زيه، ومش هيسمح ابدا انه يتزحزح من منصبه عشان خيانه واحد مش فاهم قوه تارين. وتاني يوم بياخد السرب بتاعه وبيطلع يلف في المملكه، بس هو بيكلم نفسه ويعرفنا دوره ايه، وانه عشان قوي فشايل مسؤوليه المملكه كلها مع تارين، وعاوز يحمي اكبر عدد من الاشخاص لان ده دور الاقوياء، عشان بعدها يروح يزور بنت كفيفه اسمها كري اللي كانت قاعده تكتب مذاكرتها، ودي اللي ملك التنانين مستغربه لانها ازاي بتكتب وهي مش شايفه حاجه. بس المفاجاه بقى انها حتى لو كانت كفيفه فكانت شايفه اكتر واحسن منه، وبتقوم توصف له المشهد اللي في الشباك وكانها بتبص عليه بقلبها مش بعينها، ولما بتحاول تقرب منه بيبعدها عنه لانه ما بيحبش حد يلمسه، وبيدخل ينام في اوضتها وهو بيطلب منها تغني له. وهنا بقى بنعرف ان التنين هو اللي انقذها زمان في الحرب بعد ما نظرها راح، وبسببه ما كانش هتعرف تكمل بقيه حياتها، وهو اللي جابها القصر هنا وخلاها تعيش العيشه دي، فحست انها ممتنه ليه ولازم تحقق له كل امنياته، وكعادته كل يوم بيجي لها البيت وبيخليها تغني له الاغنيه اللي بيحبها. المهم بعد ما بتخلص غنى بتساله عن احوال المملكه، بيقول لها انها في رحمه عشان عايشه بعيد عن اللي بيحصل دلوقتي، وانهم على اعتاب حرب كبيره جايه في الطريق ولازم يبقوا جاهزين ليها. وبعدين بيسيبها ويطير يحمي المملكه. وفي مكان تاني بنشوف كوزو وهو بيتابع رجالته وبيسأل لو كان كل جندي في مكانه، لكن قائد الجيش بيقول له انهم مش عارفين بقوة المنافس بتاعهم ولا حتى متخيلين هو ممكن يقدمهم بايه. وقتها كوزو بيأمر يبعت رجالته
بلد تانية جنبهم موجودة على الحدود، وبيقولوا ان ده انسب مكان ندافع منه لو تنانين الوفرن هجمت عليهم. لكن القرية دي بتبقى متطرفة شوية ومش مكان مناسب ابدا للدفاع، بس في نظر كوزي هي انسب مكان لانها على الحدود، وكمان محدش هيفكر انهم هيبداوا هجوم من هناك، عشان بعدها يدخل الاوضه شبه السجن ويقابل بنت اسمها نهيلو اللي بيقولوا عليها جحيم الارض، لانها قدرت تنسف كتيبه كامله من على وش الارض بقدرتها السحريه، ومحدش يقدر يقف قدامها مهما حصل. بننتقل وقتها للوزير ال17 إيليا اللي بتبقى قاعده واخدها راحتها شويه في البيت، ومن جمالها الكل بيمدح فيها، حتى هي بتبقى حاسه بجمالها وشايفه انه حرام تضيعه في العبث وما تستمتعش بيه. ودماغك ما تروحش لبعيد، هي بس شايفه انه ملوش داعي تشارك في الحرب هي بالجمال ده عشان خايفه يحصل لها حاجه، لكن بيبان من قوتها انها بتعرف تستخدم فن الكلام كويس قوي، وبشويه طلاسم بسيطه بتحول الميه لتلج. بس ما اكتفتش بكده وبدات تتعلم فنون العلاج عشان تقدر تشفي اي جرح او اي كسر في الجسم بسهوله وتساعد الجنود في الحرب. بس هي بتتكلم عن موهبتها بقى، بيفتكر موهبتها المدفونه، وبنشوف حد ميت جنبها بس مش عارفين هي ايه الموهبه دي، لكن ما تقلقش هنعرفها كمان شويه. وبعد ما بتخلص حمامها بتقوم تتمشى في الغابه لحد ما بتقابل بنت صغيره اسمها كيا اللي كان عندها قدره سحريه فريده من نوعها، وده لانها بتقدر تتحكم في اغصان الشجر، وحتى البذره نفسها بتقدر تطلعها بسرعه عن ميعادها، بس مش عارفه تستغل القدره دي صح، وعشان كده إيليا بتقف تنصحها توجهها لمكان اصح. لكن كيا كانت مختلفه عنها وشايفه انها لازم تستمتع بالقوه دي لوحدها، مش من حق حد انه ياخدها لنفسه. فبيرجعوا مع بعض للقريه، وهناك بيقابلوا مجموعه اطفال تانيين كان نفسهم يلتحقوا باكاديميه السحر، لكن كيا مش عاوزه تسيب القريه ولا تمشي منها. بس إيليا مقدره شعورها ده، وعارفين ان قدرتها الوحيده تقدر تهزم مملكه اوريتال كلها، فمن الاحسن انها تفضل بعيده عن شكل ما تدمرش المملكه ولا تقتل حد. ومش بس القوه دي اللي بتبقى عندها، لا دي كمان بتقدر تتحكم في السحاب وتخليه يتحرك من مكانه. لما إيليا بتشوفها وهي بتستخدم قوتها بتبقى فرحانه قوي لدرجه انها كانت هتعيط، بس ما رضتش تبين قدام كيا. وطبعا كيا لسه مراقبه مش عارفه حجم قدراتها ايه، عكس إيليا اللي كانت عارفه ومقدره هي تقدر تعمل ايه بيها. واخيرا بقى نالا بتوصل عند تارين ومعاها غورة وشالي شبح اسود عباره عن شجره مظلمه، لكن قوته كبيره جدا. بس تارين ما كانتش عارفه مقدار قوتهم الحقيقيه ولا هم جم منين، فقعدت تسمع من هاغورا هو اتولد فين وايه اللي وصله لحد هنا. وساعتها بيحكي له ان كان مسجون قبل كده، هو اصلا من قريه مليانه ضباب وفي كتير من عشيرته، لكنه كان مختلف عنهم، ولما اتسجن كان مقابل حريته انه يخوض قتال قصاد شخص تاني، لكن فاز عليه بكل سهوله وبدا يترقى في القتالات لحد ما الكل كان بيروح مخصوص يتفرج عليه. وبدل ما كان ياخد حريته بقى يخوض قتالات كتير قوي، فما كانش عاوز يقتل حد ملوش ذنب، بس حكم القائد عليه انه يا اما يقتل او يموت، وساعتها اختاروا انه يقتل، لدرجه انه بعد ما خلص على كل المقاتلين في المدينه قائد السجن باعه لمكان تاني، وكل ده عشان الناس حبوا يشوفوه بيقاتل، وكان لازم كل مره يفوز فيها لانه لو ما فازش هيموت، فاختار الحياه على الموت. بس في يوم وهو في السجن جه خبر موت ملك الشياطين، ورجالته بدأوا يثوروا في البلد ويقتلوا في الناس، وساعتها قائد السجن الجديد خرجه عشان يساعدهم، وقتها ما لقاش قدامه غير انه يقتل عشان يتحرر. واول واحد بدأ بيه كان قائد السجن، وبعدها نزل قتل في الناس كلهم لحد ما اخيرا وصل لهنا. في الوقت ده يدخل دقاي عليهم وبيقعد يتنمر عليهم كلهم، وبيحاول يعرف مقدار قوة هيغورا الحقيقية، فبيرمي عليه تفاحة، لكن هيغورا بيقطعها ل50 قطعة بنظرة واحدة من عينه. ومش بس كده، دي التفاحة بتبوظ وتتبل أول ما توصل للأرض، فبينبهر دقاي بقوته، لكن هيغورا بيعرفه إنه مش دي بس القدرة بتاعته، وبيقوم مطلع له 42 إيد كلهم فيهم سيوف عشان يعرفنا إنه كان بيطور نفسه طول الوقت لحد ما وصل للمرحلة دي. بنروح ساعتها عند كوزي اللي بيوصل هو ونهيلو لقرية ريشي، وهناك بيقابلوا ريبيل بنت فقيرة عايشة في القرية من زمان، وكوزي بيعدي عليها كل فترة، لكن معدي دلوقتي عشان يستريح الليلة دي هو ونهيلو. وقتها نهيلو بتلاحظ انه بيلعب مع الاطفال كتير وكمان مستمتع باللعب معاهم، وده عكس شخصيته اللي دايما شايفاه بيها. وبنعرف بقى انه كان متربي في نفس البيت ده زمان لحد ما خرج من القرية، بس قلبه كان متعلق بالاطفال فكان بيساعدهم. ولما نهيلو بتسأله لو كان هيبات معاه في نفس الأوضة بيقول لها انه راجل عجوز بالنسبة لها ولازم تنام في أوضة لوحدها. بس مجرد ما بيدخل أوضته بيلاقي ريبيل رايحة تسأله إذا كان هيساعد مملكة ليليس ولا لأ، وبتعرفه إن في ضباط جم هنا البيت وعرفوهم إنهم هيساعدوه الكنيسة لو ساعدوا المملكة، فبتطلب منه يساعدهم لأنهم أقوى. بس كوزي بيبقى تفكيره مختلف لأنه بيدعم مملكة أوريتا أصلا، وبيعتذر لها إنه مش هيقدر يساعد مملكة ليسا عشان بمجرد ما يرفض مساعدتها ويلاقي كام واحد من مملكة ليسا واقفين قدامه وعاوزين يقتلوه، فهو بيحوش ريبل ورا ظهره وبيقف قدامهم، بس بيبان انه بيكلم حد لكنه مش ظاهر جنبه، لكن عمال يتوسل لها انها ما تقتلهمش ومش عارفين هو بيتكلم مع مين. بس كل اللي شايفينه ان الجنود عمالين يقعوا قدام عينه، وبنكتشف بقى ان كوزي معاه جنيه بتحميه، والجنيه دي محدش بيشوفها غير هو، ويعني لو حصل وحس بخطر من ناحية حاجة الجنيه بتظهر فجأة وتقتل اي حد يقرب منه. ومع اخر واحد بيقرب منه عشان يقتله بتظهر نهيلو وبتدافع عنه بقوتها وتقتل الراجل. وبعد ما بيخلصوا بيطمنوا على ريبل بيكتشفوا انها اتصابت وبعدين بيغمى عليها، فبيعتذر لها كوزي انه مقدرش يحميها عشان تاني يوم يدفن ريبل بعد موتها.
ويقف يودع القرية قبل ما يمشي. هو متأثر جامد بموت ريبل، بس هو واقف يبص للكنيسة. بتظهر الجنية اللي بتحميه، وساعتها نهيلو بتاخد بالها وبتسأله عن اسمها، فبيعرفها ان عمره ما قال على حد اسمها ولا حتى ريبل نفسها. وبنعرف بقى ان اسمها ناستي اللي بتظهر في اوقات معينة، ومع كوزي من صغره عشان بس تحميه. من وقت ما بقت معاه هو بقى مبسوط، لكنه بيخاف على اي حد يقرب منه لانها ما بتفرقش، وكانها بتحبه وبتغير عليه بالظبط. في الوقت ده كان يونو وصلت اخيرا للمملكة، وجايبه معاها سوجيرو عشان يقابلوا هيدو، وبتعرفوا انها جايباه عشان يشارك في المسابقة بتاعته. لكن هيدو بيسيب موضوع المسابقة وبيتكلم معاها عن تارين، وبيعرفوا انها بتجمع جيش كبير عشان الحرب، وكمان معاها جيش من التنانين اللي بيساعدوها، وكمان قوتهم كبيرة. بس سوجيرو بيقطع كلامه وبيسأله عن المسابقة تاني، وبيعرفوا انه جاي هنا عشان يشارك في المسابقة مش عشان الحرب. لكن هيدو بيعرفوا ان انضمامه للحرب دي ما هي الا مرحلة عشان يوصل للمسابقة، ومن غير ما يشارك معاهم في الحرب مش هيقدر يشارك في المسابقة، ولازم يفوز على تارين الا ومش هيبقى فيها مسابقة. بس سوجيرو ما كانش عاجبه الكلام ده، وبيرد على هيدو بطريقة مش كويسة. ولما يونو بتاخد بالها بتوطي عليه وتطلب منه يتعاملوا بكل هدوء، لان هيدو ده مش شخص عادي. فبيرد سوجيرو عليها وبيقول لها تخيلي اني قدمت التحية عليه عادي، لكن ايه اللي هيحصل بعد كده؟ وطريقته كانت حادة قوي. بس هيدو بيرد عليها وهو بيضحك، وبتقوله ان هيعديها المره دي عشان بس شخص طيب. فبترجع يونو تسال هيدو عن المتاهه وايه اللي فتحها مره واحده خلى المدينه تتدمر. فبيعرفها انها سمع عن شخص اسمه داكاي دخل المتاهه دي يدور على سلاح سري، لكن مش عارف اذا كان السلاح ده هو سبب ايقاظ الوحش ولا عمل ايه بالظبط. في الوقت ده سوجير بيقول لهم انه شاف واحد ماسك سيف جوه المتاهه فعلا، لكنه ما كانش يعرف هو مين، واكيد يبقى هو داكاي اللي بيتكلموا عنه. ولما يونو بتسمع الكلام ده بتطلب من هيدو ان يسيبها تمشي مع سوجير، فبيبتسم كده بكل خباثه وبيوافق على طلبها. بالليل بنشوف قائد التنانين وهو بيلف حوالين المملكه، فبيلمح حد معدي ناحيه اوضه كيريت وبيقلق عليها. ولما بيروح يطمن عليها في الاوضه بيتفاجئ بداكاي اللي بيظهر من وسط الضلمه، وبيطمن التنين انه مش جاي يعمل حاجه وحشه، هو بس جاي باوامر من تارين عشان يعرف مين الجاسوس اللي في وسطهم. بس التنين كان واخد حذره جدا منه، وده لانه عارف انه بيهجم من اي مكان، مش زي باقي البشر اللي بيستخدموا فنون الكلام. لكن داكاي بيبدا يتكلم معاه عن مذكرات كيريت، وبيساله مين اللي خلاها تكتب المذكرات، اللي هو اصلا بينقل لها كل اسرار الحرب هي وتحولها لكلام. واكيد اللي خلاها تكتب القصص دي في نيته انه يسرقها بعد كده وينشرها. وبيقول له انه لو ثبت ان كيريت هي الجاسوسه فمضطر يقبض عليها بتهمه الخيانه. وقتها التنين بيهدده انه لو قرب منها هيقطعه ل9 اشلاء. لكن داكاي كان واثق في نفسه قوي وساله بكل سخريه يا ترى بقى انت هتقدر تهزمني ولا هتجيب الثروه بتاعك كله؟ وطبعا التنين عارف ان داكاي شخص خطير بس مش قادر يعمل معاه حاجه بأوامر من تارين، عشان بعدها داكاي يرجع يقول انه بطل الصراحه. وده كله عشان يقدر يكون صرب جديد بعد موت الصرب القديم بتاعه في الحرب مع ملك الشياطين. وبرغم كل ده انه يقدر يرجع الفريق بتاعه تاني ولا كأن في حاجه حصلت. وزي ما تقول كده التنين بيستسلم على طول، ولما بيلاقوا عارف عنه كل حاجه وبيسأله لو كان هيستجوب كيريت يبقى يخليه يحضر الاستجواب ده. فداكاي بيضحك كده ويقول له انا لو شاكك فيها ما كنتش جيت لحد هنا بنفسي واتكلمت معاه، بس اوعدك ان هبدا اشك في حد تاني قريب جدا هعرف مين الخاين. وبيسيبه ويمشي. في الوقت ده التنين بيطير هو كمان وبيقول لنفسه انه لو اكتشف فعلا ان كيريت هي الخاينه فلازم يتعامل معاها بنفسه. في نفس الوقت كانت كيريت قاعده مع تارين يتعشوا، بس بتناديها بماما. فتارين بتفكرها انها طلبت منها ما تناديش عليها بالاسم ده قبل كده، وده لانه بيفكرها باللي حصل مع مامتها الحقيقيه زمان. فبتغير كيريت الموضوع وبتسالها لو كان في حرب فعلا هتحصل ولا لا. تارين بتعرفها ان مفيش مفر من الحرب، حتى لو كانت مش دلوقتي فهي جايه في الطريق ولازم يجهزوا نفسهم ليها، ودورها انها تحمي شعب ليسا باي طريقه حتى لو كانت هتضحي بنفسها. وبتسكت كده وبتبدا تفكر هي قابلت كيريت امتى، عشان نكتشف انها لقيتها زمان في بيت قديم بعد الحرب، ولقت معاها التنين ريجي اللي بيحميها دايما. وعلشان كانت خطتها ترجع عصر التنانين من جديد فخدتها معاها هي وريجي للبيت، ومن يومها وهي موجوده عندها. بس كيريت اعتبرتها زي مامتها عشان انقذتها من الخطر وربتها من جديد، وده السبب اللي بيخليها تنادي عليها بماما. وتاني يوم بتوصل إيليا هي كمان مع كيا لمملكة ليسا، وبيفضلوا يتمشوا في السوق مع بعض. وكيا كانت أول مرة تشوف ناس بالشكل ده، لكن إيليا في سرها كده ما كانش عاوزة حد يعرف بقدراتها، وبتقول في نفسها ان الوحيدة اللي تعرف بموضوع القوة دي هي لانا اللي لازم تخلص منها في اسرع وقت عشان ما تفضحهمش. وفجأة بتشوف لانا من بعيد فبتطلب من كيا تروح تلعب في اي حتة لحد ما تخلص طلباتها، وبتجري على لانا تتكلم معاها. ومن كلامهم مع بعض بنعرف ان في مهمة باغتيال تارين، لكنهم لحد دلوقتي مش عارفين يخلصوا منها لان حواليها ناس كتير بيحبوها. في وسط الكلام كده بتجيب سيرة المذكرات بتاع كيريت وانها تنشرها للناس وخلاص، لكن من غير ما لانا تاخد بالها إيليا كانت بتحاول تطلع حاجة تقتلها بيها عشان تخلص منها.
بس فجأة لقت كيا جاية تجري عليها من بعيد، فاضطرت تخبي السلاح اللي معاها، بس وطت على نانا وعرفتها ان كيا ما تعرفش اي حاجة عن الكلام اللي بيقوله ده عشان تاخد بالها وهي بتتكلم معاها. وفعلا لانا بتسمع كلامها وبتتعامل مع كيا عادي جدا، وبتحاول تاخد عليها كمان، فبتعزمها تخرج معاهم لمطعم هي اول مرة تشوفها في حياتها. وفعلا ايليا وكيا بيوافقوا يروحوا معاها يتغدوا، وايليا كان باين انها ناوية على الشر عشان بعد ما يخلصوا اكل كيا تروح في النوم، فبتشيلها ايليا على ظهرها تمشي بيها، وبتسأل لانا اشمعنى تارين اللي بقت ملكة الشياطين، فبتحكي لها لانا عن الشعب وانهم كانوا بيحبوها بدرجة كبيرة، ومن كتر مميزاتها فضلوا يتحايلوا عليها تبقى الملكة بتاعتهم عشان ما لقوش احسن منها يحكم المملكة. فتارين اتنازلت ووافقت على عرضهم عشان كانت بتحب الناس، وبسببهم تارين كونت جيش التنانين اللي بيساعدوها دلوقتي. فالناس اطمنوا اكتر معاها وحسوا ان مملكتهم اقوى مملكة ومحدش يقدر يأذيهم بسهولة، بس وجودها ده لازم يقوم حرب، عشان كده هم لازم يخلصوا منها، وبكده هيمنعوا الحرب اللي هتحصل. وبيفضلوا يتكلموا لحد ما بيوصلوا لمنطقة مقطوعة، فإيليا بتحط كيا على جنب وبتقول للانا انها هتروح تشتري لها لعبة وترجع، لكن في الحقيقة هي بتحط كيا عشان عاوزة تراقب لانا وتعرف هتعمل ايه، وبتفضل ماشية وراها في الضلمة لحد ما بتشوفها واقفة ما تتكلم مع داكاي. وطبعا هي ما تعرفش مين داكاي ده، بس بتسمع هو بيتكلم عن مذكرات كيري، وبتقوله ان شكك في جاسوس وسطهم حاول يقنع كيري تكتب مذكراتها عشان بعدها ياخدها وينشرها، وبيطلع عارف ان لانا هي الجاسوسة دي، عشان كده بيطلب منها يروحوا يقابلوا تارين دلوقتي. في الوقت ده ايليا كانت عاوزة تتدخل، بس لقت كيا جاية تجري عليه، وساعتها عملت اي حجة فقالت لها ان لانا اتخطفت ولازم يساعدوها، فطلعوا يجروا ورا العربية، لكن في الحقيقة كانت بتفكر جوه نفسها ازاي تخلص من لانا قبل ما تفضح كيا. تاني يوم على الفجر بنشوف يون وهي ماشية مع جيش اوريتا متجهين ناحية المملكة ليسا، وناويين يبدأوا الحرب معاهم، بس خايفين من قوة التنانين بتاع تارين، عشان كده قائد الجيش بيحكي لها عن قوتها وانهم مش هيقدروا يفوزوا بالحرب دي الا لو هزموا تارين بنفسها. وساعتها سوجير بياخد مقلب في نفسه وبيطلب مواجهة تارين عشان يخلصهم منها، لكن القائد بيستهزأ بيه، وانت مين عشان تقول كده اصلا؟ فبتعتذر له يونو وبتقول انه ما يعرفش تقاليدهم هنا، ويعني يسامحه على طريقته في الكلام. فبيرجع القائد يكمل كلامه وبيعرفهم ان قوة المملكة كلها من قوة التنانين بتاعتها، وده لانهم ما واجهوش قوة زيهم قبل كده، فمش متوقعين ضربة البداية هتبقى منين. ولسه بيكمل كلامه سوجير بينزل على الارض ويقول لهم ان في اعداء قريبين منهم، فبيستغربوا من كلامه لكنهم بيقفوا يشوفوا فين الاعداء دول، عشان ساعتها يظهر شاك وهيغير قدامهم اللي برغم انهم اتنين بس الا ان قوتهم كبيرة لدرجة تسمح لهم انهم يتحدوا جيش بحاله. وبيبدأ شاك يهجم عليهم، فوقتها يونو كانت افتكرت حاجة وبتطلب من زمايلها انهم ينسحبوا بسرعة عشان هيموتوا، لكن سوجير بينزل يواجه شاك بنفسه وبيقدر يصد الهجمة. وطبعا شاك بيعجب بيه لانه الوحيد اللي قدر يتوقع الضربة بتاعته. واتفرج بقى يا معلم على المواجهة دي، الاتنين بيهجموا على بعض بكل قوة، والاتنين بيتوقعوا هجوم بعض، ومحدش قدر يوصل للتاني ضربة واحدة عشان يوقفوا قتال مرة واحدة. فشاك يطلب من غيره انه يسرق حصان ويرجع يبالغ تارين باللي بيحصل، لكن هيرغم من غير كلمة واحدة بيقوم مطلع ايديه كلها وقتل كل الجنود بضربة واحدة. فلما يونو بتتلفت حواليها ما بتلاقيش واحد فيهم عايش، ومش بيموتوا موتة عادية كده وخلاص، ده جسمهم بيتقطع لأشلاء والمكان اتقلب لبركة دم، عشان سوجيري ينادي على يونيو ويطلب منها تهرب بسرعة. فهي ما كانتش موافقة تسيبه لوحده، لولا انها بصت تحت رجليها لقت هيرغب ويقول لها هتمشي احسن ما يقتله هي وتسيب سوجير. وطبعا هي بتختار نفسها وكلها امل انه يروح وراها، وبتاخد الحصان وتجري. اما سوجير فبيفضل مكمل قتال مع شاكو زي ما هو، ومبيعرفش ايه اللي حصل معاه لان الليل بيدخل فجأة وبننتقل لمكان تاني. فاكرين بقى الزعيم اللي قابل اعداء الرياح؟ اهو ده بقى كان قاعد يخطط ازاي يفوز على مملكة اوريتا، بس اتفاجئ ان في ضربات متتالية بتهجم على المدينة، وكان مفكرها من تارين، فاستغرب وقال انه عامل عهد معاها انه يساعدها مقابل انها ما تقتلوش. لكن الضربات دي ما كانتش باين انها ضربات من شخص عادي. وفي نفس اللحظة بيظهر هيدو في الصورة وهو مش عارف اذا كانت الحرب بدأت ولا ايه، فبيبدأ يوزع رجالته في كل مكان. بس اخيرا بنعرف مين اللي عمل الضربة دي، وبيطلع سرب تنانين الوافرة اللي بيهجموا على المدينة قربوا يمسحوها من على الارض. عشان كده الزعيم كان متعصب وعاوز يواجههم لوحده، وبيصمم ينزل يحاربهم لوحده لانه عاوز يعرفهم مقدار قوته، وكان باين فعلا انه قوي جدا بس محدش مقدر قوته دي. بس وقتها كوزي بتتدخل هو كمان وبيتصل على نهيلو وطلب منها تبدأ الهجوم، لكن نهيلو بتساومه لو كان هينفذ طلباتها بعد ما تعمل كده، فبيوافق على كل شروطها بسهولة فمقابل ان تخلصهم من جيش مملكة ليسي. وساعتها نهيلو بتفرح عشان تحقق اللي بتحلم بيه. اما كوزي كان عاوز يختبر مقدار قوتها اللي سمع عنها وما شافهاش قبل كده، وقال لنفسه انه هيشوف لو فازت بالحرب دي هتستحق تبقى موجودة معاه دايما ولا لا. لكن لما بنرجع لنهيلو تاني بنشوفها وهي رايحة تحرر الوحش بتاعها، وعشان اسهلها عليك وعليا هي اصلا عبارة عن وحش، بس جسم الوحش نفسه منفصل عن جسمها، والاتنين لو اتحدوا مع بعض
يكونوا وحش عملاق قوي، وده بقى اللي نهيلو راحت تحرره. ومن انها هتشارك في الحرب فكان لازم جسمها يرجع لها مرة تانية، وكمان ما كانتش استخدمته بقالها فترة طويلة، فكانت حاسة انه مختلف. ومن فرحتها انها ترجع الزمن اللي فات لما كانت بتتحرك براحتها، طلعت تجري وسط الغابة وكان باين انها ناوية على الخراب. في نفس الوقت كانت يوني وصلت لمملكة ليسا، وهناك قابلت داكاي اللي اول ما اتعرفت عليه صارت في وشه: وانت السبب في موت اصدقائي والناس اللي بحبهم. وقعدت تساله ليه فتح المتاهه ودمر القريه، فعرفها انه كان سبب في افتتاح المتاهه، لكن كده كده المتاهه كانت هتتفتح، وده سبب التجارب اللي اهل القريه كانوا بيعملوها على المتاهه عشان يعرفوا ايه اللي جواها، وسواء كانت فتحت على ايده دلوقتي او بعدين فهي كانت كده كده هتتفتح برضه. وبيطلع مش فارق معاه اصلا كل اللي بيحصل حواليه، لكن سواء كانت عاوزه تحارب او لا فمكتوب على الكل انه يحارب، وهو بيطيع الاوامر بتاعته ومش فارقه معاه يكون بيتدمر ولا لا، المهم يرضي غرايزه. ولما يوني بتسمع الكلام ده منه بتحس انه في تشابه بينه وبين سوجيه، ومش هما الاتنين بس، ده العالم كله حواليها شبه بعضه، بس هي كانت ساذجه وفاكره انها تقدر تغير الناس، فبترجع توعد دقايق انها تنتقم منه على اللي عمله. فهو بيبص لها بكل سخريه ويسالها: يا ترى بقى تضربيني بصوابعك ولا بكل قوتك؟ وبيطلع عارف مصدر قوتها كلها ومتوقع هتضربه ازاي، فلما بتلاقيه فاهم اكتر من نفسها بتخاف تطلع قوتها، وهي اصلا جبانه ما تقدرش تواجه وبترجع في قرارها. وبيحبسها دكاي كمان في السجن على اساس انه ما يخلص الحرب يبقى يرجع يشوف هيعمل ايه فيها. فبتقعد يونو منهارة تفتكر صاحبتها لوليس وحزينه جدا عليها. في نفس الوقت كانت تارين مجمعه اعضاء المجلس بتاعها واللي هم هاغورا وإيرجي وشاك ودكاي عشان تتفاجئ بكل ان شاك لسه عايش، وبيحكي لنا عن اللي عمله مع سوجير. وبنعرف انه هرب من مواجهته لما لقاه قوي جدا، بس اجل المواجهه دي لوقت تاني وعمال يشكر فيه لكنه واحد صاحبه. لكن تارين كانت نوت انها تبدا الحرب عشان تحمي المملكه بتاعتها، حتى لو كانت دي نهايه العصر بتاعها برضه لازم تقف تحمي الشعب لانهم اختاروها عشان كده. وبتؤمر إيرجي انه يهجم على قرية مارج ويدمرها، ويبدأوا الحرب كاملة مع أول نجم يظهر في السماء. بننتقل وقتها لقرية مايج اللي في نفس القرية اللي كان فيها الزعيم كوزي عشان نلاقي مصابين كتير هناك. واخيرا بنعرف اسم الزعيم ده، وبيطلع هارغن اللي بينزل يتكلم مع الناس ويشجعهم على القتال ويمنعهم انهم يطلعوا بره القريه مهما حصل، عشان ما يبقوش مستحبين بالنسبه للتنانين لانهم اكيد هيسحبوهم لمكان فاضي وبعدها يقتلوهم، وده بقى هو مش عاوزه. لكن الناس كانوا بيسالوا عن الجيش اللي هيحميهم، وانهم حتى لو صمدوا الفتره مش هتبقى طويله، واكيد التنانين هتقضي عليهم باستخدام النار، فلازم الجيش يتدخل ويساعدهم. وده عكس راي هارغن اللي شايف انهم يحموا قريتهم حتى لو ماتوا. بس هو بيتكلم فجاه بيلاقي تنين بيهجم عليهم وبيوقعوا على الارض، ولسه التنانين بتتجمع عشان يكملوا عليهم كلهم. في شعاع نور بيظهر فجأة وبيخلي التنين يقع ميت، فبيستغربوا كلهم بيفتكروا ان الجيش هو اللي جه يساعدهم عشان وقتها يشوفوا عداء الرياح من بعيد. وساعتها هارغنت بيتشجع وبيقف يخطف في الناس عشان يحمسهم للقتال، لكنهم بيبقوا شاكين في عداء الرياح اصلا. وبالنسبه فهو تنين في النهايه اكيد هيغدر بيهم، محدش كان يعرفه كويس غير هارغن اللي بيصمم انهم يقفوا يحموا بلدهم بنفسهم. وفعلا كلامه بيجيب نتيجه معاهم وبيتحمسوا انه يدافعوا عن اهاليهم، وكل واحد بيمسك سلاح عشان يهجم بيه. اما عداء الرياح فبيسحب التنانين بره المدينه عشان يعرف يخلص عليهم براحته، وهم بيجروا ورا لانهم شايفينه خاين. بس قوه عداء الرياح كانت قويه جدا وقدر يعمل كام تعويذه يقتل بها التنانين، لدرجه ان اعداد كبيره منهم بدات تموت، لكن هو واقف يقاتل. بنشوف ضوء من بعيد متوجه ناحيه مملكه ليسي، وطبعا هو ما يعرفش مين اللي بيجري ناحيه المملكه ده. اما إيليا وكيا فكانوا لسه بيدوروا على لانا ومش قادرين يوصلوها بسبب حاله الشغب اللي حاصله في المدينه. وقتها كيا بتستخدم قوتها عشان تعرف مكان لانا، فبتحذرها إيليا انها تعمل اي قوه تجذب انتباه حد ليهم عشان ما تعرضهمش للخطر. ويفضلوا يجروا لحد ما يوصلوا القصر عليه حراس كتير، بس كيا كانت قوتها كبيره وبمجرد ما بصت لهم بس ماتوا. فعرفت إيليا ان قوه كيا ملهاش حدود، وهي دي القوه اللي لازم تخبيها عن الكل خاصه لانا. واخيرا بيوصلوا جوه السجن، فبتدخل إيليا عشان تفوقها. اما كيا فبتقف تحرس الباب لحد ما إيليا تساعدهم، بس لانا استغربت هم قدروا يعرفوا مكانها فين. وساعتها بصت لكيا وعرفت انها مصدر قوه كبيره ما كانتش تعرف بيه. ولما إيليا حاولت تلمسها بس عشان تقاومها لانا حست بالغدر من ناحيتها وعرفت انها جايه عشان تقتلها. فيدوب إيليا هتطلع سلاح تقتلها بيه سمعت كيا بتنادي عليها وتقول لها ان في حد بيقرب منهم. عشان إيليا تطلع بره الزنزانه تبص تتفاجئ بهيغورا واقف قدامهم، وساعتها لانا بتنادي على هيغورا وبتعرفوا ان إيليا جايه عشان تقتلها، وبتقول له على مصدر قوه كيا كمان. فبيطلع هيغورا ال 42 ايد بتوعه وبيهجم بيهم على كيا، بس كيا بتقول له جمله واحده سحريه بتخلي كل السكاكين تقع على الارض عشان هيغورا يعرف انه هيواجه شخص قوي جدا عمره ما قابله قبل كده. وفجاه هم
واقفين يتكلموا. في مسجون في زنزانة جنبهم بيموت وجثته بتتحلل، لكن بيطلع منه سم خطير بينتشر في المكان كله. السم ده اول ما هيغورة بيشم جسمه بيتحلل على طول وبيتحول لكوم تراب. فبتستغرب إيليا من اللي حصل وبتفتكر ان كيا هي اللي عملت كده، لكن كيا نفسها مش عارفة ايه اللي حصل لانها ما طلبتش يحصل كده اصلا. ولما بيرجعوا يبصوا على نانا بيلاقوها اختفت، فبتخاف إيليا انها تطلع تفضحهم بره وكانت عاوزة تلحقها، لكن كيا وقفت لها وعرفتها ان لانا صاحبتهم ولازم ينقذوها. ما كانش على إيليا غير ان تسمع كلامها وتوافق تنقذ لانا، علشان اول ما بيمشوا نكتشف ان كوزي كان واقف يتصنت عليهم وسمع كل كلامهم عن القوة المطلقة بتاعت كيا، وبيظهر هو والجنية بتاعته يتفرجوا على جثة هيغورة اللي بالمناسبة كان مصدر خطر بالنسبة لكوزي هو كمان. بس بنكتشف ان كوزي اصلا اسمه ملاك الموت او حاجة كده اشبه بالعقاب لاي حد يقرب منه، يعني ده معناه انه كان سبب في موت هيغورة. وهنعرف كل حاجة واحدة واحدة كمان شوية. اخيرا بقى بيظهر سوجير من جديد اللي بيوصل لمملكة ليسا، بس قبل ما بيدخل شاف حراس المملكة وهم واقفين، فبكل هدوء طلب منهم يبعدوا ويسيبوه يعدي احسن، لكنهم بدأوا في ضرب النار عليه. هو كان مستمتع جدا لدرجة انه مسك السيف وسد كل الرصاص اللي جاي ناحيته بسرعة كبيرة، فالجنود افتكروه صياد مأجور ولا حاجة. لكن قبل ما يرد عليهم بتظهر نهيلو الوحش وبتهجم على كل الجنود تقتلهم، ومفيش جندي ولا مدافع قدر يوقفها. عشان كده الجنود بيطلبوا انهم يستدعوا جيش التنانين بسرعة. وقتها بتهجم عليهم وبتعطلهم قبل ما يستدعوهم، فزوجير بيقف كده بيسألها هي مين وبتعمل ايه بالظبط. فبتبصله نهيلة وهي بتقوله ما تقلقش يا سوجير، انا مش هقاتل معاك لاننا حلفاء مع بعض. بس سوجير بيتضايق من الرد بتاعها وبيقول لها انه ما سالش السؤال ده، وبيهجم عليها ويوقعها على الارض. وبرغم قوته دي اللي ان نهيلو ما بتعملش معاه حاجه، وبتقتل الجنود من وراه كمان، وبتقوله انها مش فاضيه تقاتل معاه دلوقتي لان عندها مهمه تنظف المكان ده الاول، وبتسيبه وتمشي. فبيجروا سوجير وراها هو ناوي يقطعها الحتت عشان طنشتهم مرضتش ترد عليه. اما نهيلو فكانت ماشيه تقتل في اللي قابلها، وهي بتفتكر اللي سوجير عمله فيها مع انه ما قدرش يسبب لها اضرار، فشايفاه انه مش الشخص اللي هيقدر يواجهها. وبتقول في نفسها ان الشخص اللي لسه هيواجهها بقوته ما ظهرش، عشان نعرف ان قوتها كبيره جدا وبضربه واحده منها تقدر تختار الجيش بحاله. بس محدش يعرف القوه دي غيرها، ودي لانها اتولدت بجسدين بيساعدوها تعمل كل اللي نفسها فيها. في نفس الوقت ده كان هارغنت واخد حصانه وبيجري ناحيه مملكه ليسا عشان يحارب، وفوق عداء الرياح اللي طاير بسرعه جنونيه، ومن بعيد بنشوف سرب التنانين هو مراقبه. فالقائد ارجي بيقف يعرفهم نقاط قوته وضعفه، وبيعرفهم ان عنده ديل قوي جدا بيقدر يستخدمه ككرباج يقتلهم بيه، وحتى نظره الثاقب بيستخدمه كشعاع يهجم بيه كل قوته، ولو اي حد حاول يبقى قريب منه هيموت فورا. وبيعرفوا ان نقطه ضعفه هي وقت الهجوم بتاعه لان طاقته بتقل للنص، فهم هيستغلوا الهجوم بتاعه وفجاه يبتغوا يوجهوا له ضربه قويه، بس لازم يبقوا بعيد عنها اقل حاجه 12 متر. وبيبداوا في تنفيذ خطتهم وبيسحبوه ناحيه المملكه عشان يقتلوه، وكل ما عداء الرياح يحاول يضرب ضربه ما تجيش في حد، والرصاص نازل حوالين منه زي المطر. وما انهم تنانين زي بعض فكان ارجي متوقع كل ضربه منه ومجهز الطريقه اللي هيرد عليه بيها. فعداء الرياح بيستغل طريقه معينه وبيضرب نار في الشوارع. وقتها ارجي بتبص على بيت كيريا وبيطمن النار ما وصلتوش، فبيستغل عداء الرياح الفرصه وبيحاول يهجم على ارجي، بس بيتفاجئ بكام ضربه من التنانين واللي ما كانش عامل حسابه عليهم خالص، وشايفهم مختلفين عن تنانين الوايفرن. فبيعرفوا ارجي انه بيدربهم بقاله مده طويله وطور نفسه عن الاول لدرجه ان مفيش حد يقدر يقف قدامه دلوقتي. وفعلا التنانين دي بتقدر تحاصر عداء الرياح اللي بيواجهوا رصاص زي المطر حواليه، وفجأة ضربة بتيجي فيه بتوقعه على الأرض. فبيفرح إرجي إنه أخيرا خلص منه، وهنا بقى بيفتكر إنه كان ساحب عداء الرياح زمان قبل ما ينشق عنهم ويسيبهم، ولأنه سابهم ومشى كان زمانه بقى تحالف أوي جدا ومكانوش هيوصلوا للمرحلة دي. ومع إنهم صحاب فبيكتشف إن عداء الرياح ما ماتش، وبيستغل تعويذة قديمة كانوا بيتمرنوا بيها سوا، وهي إنه يطير وسط النار عشان ما يلفتش الانتباه. وعشان كده بيأمر كل التنانين إنهم يجروا وراه حتى لو كان هيكلفهم حياتهم. وفعلا التنانين بتسمع كلامه وبيطيروا بسرعة. بيكتشفوا إن عداء الرياح لسه عايش وطاير وسط النار، فبيهجموا عليه بكل قوة، لكن عداء الرياح كان أسرع منهم وبيقتلهم. وحتى لما الجنود اللي في المنارة بيطلعوا يدوروا عليه ما بيبقوش شايفينه، فبيقتلهم كلهم بسهولة. لكن إرجي بيظهر مرة تانية وبيكتفه في السماء وبيخلي الخنافس الطائرة تمسك فيه عشان تعطل النفس فبيبقى مخنوق ومش عارف يعمل ايه معاهم. وإرجي بقى من كتر الكلام بيقول على السلاح بتاعه وأسلوبه وبيغلط ويقول له الحل ايه. وساعتها عداء الرياح بيستخدم كلامه ضده وبيسلط عليهم كتلة نار كبيرة جدا بتحرقهم وتخلي الخنافس الطائرة هي كمان تبعد عنه. وبرغم انه كان هيتهزم بسهولة الا انه بينجح انه يحول الهزيمة بتاعته لفوز وبيخلي كل التنانين تموت. ولما بينزل يدور على السيف بتاعه بيبص للسما بيلاقي إرجي لسه عايش، بس بيبقى خلاص هزم كل الجنود يعني مش هيقدر يواجهه بعد كده، وعرف ان فوزه عليه خلاه يهرب منه وعمره ما كان هيفكر يرجع له تاني. وبعد كمية دمار حلت على المدينة كلها
مملكة اوريتا هي كمان بتهجم على مملكة ليسيا وبيبداوا يقتلوا في الناس، حتى نهيلو هي كمان على الناحية التانية مش رحمة حد. وبالنسبة لإيليا وكيا فكانوا لسه بيدوروا على لانا بس مش لاقيينها، وفجأة هما ماشيين في اتنين من مملكة اوريتا بيوقفوهم وكانوا عاوزينهم يقتلوهم. فإيليا بتطلب من كيا ان ما تستخدمش قوتها مهما حصل وتسيبها تتكلم معاهم الاول، لكن الشخصين بيبداوا يقربوا منهم عشان يقتلوهم، وساعتها بيظهر شاك بيساعدهم ينقذوه منهم وبيبدا يتعرف عليهم. فكيا بتقول له ان ما كانش ينفع يقتل الناس وهم ما عملوش حاجه معاهم، وهي كانت تقدر تتفاهم معاهم من غير ما تقتلهم. فبيضحك شاك عليها وبيحس انها طيبه وبينصحهم انهم يتوجهوا ناحيه الحدود علشان الناس بيخلوا المملكه من هناك. فلما بيتحركوا ناحيه المكان اللي شاورتهم عليه بيشوفوا ناس كتير متجمعين هناك، فإيليا بتطلب منها انها تروح مع الناس لحد ما ترجع تدور على لانا، لكن كيا ما كانتش موافقه وعاوزاها تفضل معاها زي ما متعودين دايما. فبتفتكر إيليا اول مره قابلوا بعض فيها وحست ان فيهم شبه من بعض كبير، ومن يومها وهي بتربيها وبتهتم بيها، ومع الوقت اتعلقت بيها فبقت عاوزه تبعدها عن المشاكل. لكن كيا مش عاوزه تسيبها حتى لو هتموت معاها، وبتعتبرها زي مامتها بالظبط، فبتترجاها تفضل معاها. ولما إيليا بتلاقيها مصممه على رايها بتوافق، وبيطلعوا يجروا يدوروا على لانا. بيكتشفوا ان المدينه كلها متدمره. في نفس الوقت كان داكاي واقف وسط المدينه وشايف كل اللي حواليه عباره عن خراب، لحد ما لقى نهيلو واقفه قدامهم وبتهجم عليهم، ودارت ما بينهم معركه كبيره جدا. فبيفتكر انه شاف زيها قبل كده في بلده وما قابلش من نوعها غير كام واحد بس، وبيبدا يخطط ازاي يقتلها. بس كل ما يهجم عليها يكتشف ان الدرع بتاعها قوي جدا وصعب انه يقطعه، وبيحاول يشتت انتباهها لحد ما الجنود بتاعه يضربوها، وبيستنى لحد اللحظه المناسبه وساعتها بيدي اشاره للجنود فبيصوبوا ناحيتها الحجر البارد، وده نفس الحجر اللي اخده من المتاهه في البدايه لو تفتكروا. وفعلا الحجر ده بيعمل معاها الصح وكانه بيسيح جسمها العنكبوتي ده خالص، لكن برغم كل اللي حصل لها بتقعد تضحك بهستيريا، ومره واحده بتقوم من مكانها ولا كأن حصل لها حاجه، وبتصوب ناحيه البرج اللي انضربت منه فبتوقعه. وداكاي واقف مش مصدق نفسه عشان يفضل يفكر في طريقه يهزمها بيها مش لاقي، وده لان الدرع بتاعها صلب جدا وكمان مش بيتاثر لا بميه ولا بنار، وده معناه اللي قاعد جوه مش هيتاثر هو كمان. فنهيلو بتسيبه يفكر براحته وبتقوم موجهه له ضربه قويه موقعه على الارض، وبرغم انه اتصاب جامد الا انه بيقف بكل تحدي، وبعرف نهيلو انه مش مبرز عادي انما هو حرامي وقطع طرق وهيحاربها بنفس الطريقه القديمه بتاعته. وما ان الحرامي فكان شاطر جدا في سرقه الاسلحه السريه، فقام سارق السلاح بتاعها ومواجهها بيه وفتح الدرع بتاعها وقف يتكلم معاها عشان نكتشف انه سرق نص السيف بتاعها يغوره قبل ما يموت، والنص ده اللي هيساعد على اختراق اي درع، وكمان بيعطل السموم اللي بتدخل جسمه. ولما نهيلو بتحاول توقفه بنفسها بيقطعها لاشلاء صغيره جدا، واخيرا بيدمر اسطوره الوحش. في الوقت ده كانت لانا لسه بتهرب من القصر وبتطلع فوق المناره. نكتشف ان المملكه كلها اتدمرت، لكن إيليا وكيا كانوا قدروا يوصلوها اخيرا، ولانها ما كانتش مصدقه اللي حصل فقررت تدمر المملكه باللي فيها. فمسكت الحجر البارد وصوبته ناحيه المدينه، لكن كيا استخدمت قوتها ووقفت الهجوم ده، اتحكمت في الزمن. فبتحاول كيا تهديها وبتعرفها انه من كتر التوتر مش قادره تفكر بشكل كويس ولازم تتحكم في اعصابها وتهدى الاول وبعدين تقرر اللي هتعمله. وبعدين بتقف قدام إيليا وبتسألها لو كانت هي فعلا موجودة عشان ساعدت الناس، وبتعرف تستخدم قوتها عشان توقف كل الدمار اللي حاصل. فبتحاول إيليا توقفها لكن ما بتعرفش. ولما لانا بنشوف اللي حصل بتبقى خايفة جدا وبتخاف انهم يقتلوها هي كمان لانها ما بقتش عارفة مين معاها ومين عليها. فبتحضنها إيليا وبتهديها وبتطلب منها ترجع معاهم للبيت. وقتها كيا بتعتذر لها ان ما قدرتش تمنع الخراب اللي حصل، لكن بتعرفها كمان ان ما تعرفش قوتها الحقيقية غير متأخر. وإيليا بتفكرها ان المعلمة بتاعتها في الاول وفي الاخر ومش هتسيبها تمر بمشاكل تاني، عشان كده بتقرر ترجعها تاني للقرية اللي بدأت فيها وتبدأ حياة جديدة وسطهم بدل حياة التعب والمشاكل اللي هي فيها دي، وكمان عشان تضمن انها ما تقولش حاجة عن كوك كيا. في الوقت ده بنرجع مرة تانية ليونيو وهي محبوسة في السجن، وبتفاجئ بداكاي وهو داخل عليها وكان جاي ساعتها زي ما وعدها قبل كده، لكن يون كان مستغربة انه سايب الحرب شغالة بره ورجع لها من تاني. فبيعرفها انه مش تابع لجيش من اللي بره دول، وحتى لو كان بيساعد تارين فبيشجعها، فجيشها دلوقتي خسر وما عادش بامكانه يعمل حاجة تانية. وبيقول لها انه باين من بره شرير لكن عمره ما خلف وعد قطعه مع حد، وقد ايه اخلاقه جميله برغم كل الناس اللي قتلهم دول. صحيح قالوا الحرام يحلف. المهم يونو بتقلب عليها الاحزان وبتبقى مستغربه ازاي مش فارق معاها الناس للدرجه دي، وقد ايه هو متخاذل وهيسيب الناس المسؤولين منه، وهي اصلا زعلانه على صاحبتها اللي ماتت من فتره. لكن بالنسبه له كده الموضوع عادي، ما خليش مستوعبه ان في ناس قادرين يتخلوا عن اللي بيحبهم كده بسهوله ازاي. وساعتها بتوعده انها تنتقم منه حتى لو بعدين، وبتقوم مطلعه القوه بتاعتها مره واحده بكل شجاعه، وهي مش متخيله ايه اللي ممكن يعملوا فيها. بس شجاعتها المره دي حسيت انها لازم تتدخل، لكن برغم كل القوه اللي بتطلعها
الا ان داكاي كان بيتفادى كل الضربات بتاعتها بكل سهوله، وقلنا قبل كده انه مش سهل، بس هي ما كانتش عارفه الكلام ده، وطبعا كانت مصدومه من اللي شايفاه بعينها. بنكتشف بقى في نفس الوقت ان ايرجي كان يا دوب لسه واصل عند كيريت، بس من شده اصابته ما كانش قادر يتكلم، ويا دوب حذر كيريت وطلب منها تهرب بسرعه لانه عارف ان مفيش حد هيسيبها في حالها. لكن كيريت كانت مصدومه ازاي تنين بالقوه دي يتهزم بسهوله، وبتتاكد فعلا انه بيطلع في الروح اول ما بتلمس الارض وتلاقي دم. لكن ايرجي بيعرفها انه مديون لتارين وكل الصرب بتاعه، بس مهما كان ايه اللي حصل فهم يستاهلوا اللي حصل لهم، لكن مش هيسمع لحد انه ياخد الكنز بتاعه. وطبعا هو يقصد كيريت، بس الكلام ما بيطولش ما بينهم لان هارغنت بيوصل في اللحظه دي وكان عاوز يقتل ايرجي، بس كيريت بتقف قدامه وتحميه منه. وبرغم ان هارغنت ما بيهزرش في كلامه ده الا ان كيريت كانت معتبراه ايرجي هو صديقها الوحيد، وقامت مقربه منه ومعرفاه انه هيفضل صديقها مهما عدى عليها الزمن او احوالهم اختلف. وقتها ايرجي بتاثر بكلام كيريت وبيطلب من هارغنت انه ما يأذيهاش، وبرغم انه مش قادر يتحرك الا انه بيقوم عشان يهجم عليه، بس هارغنت بيضربه رصاصه بتخترق جسمه ومن بعديه جسم كيريت، ومش عارفين ده حصل ازاي. بس بنشوف ايرجي وهو بيزحف على الارض عشان يقرب من كيريت، ومع انهم اصدقاء بس لكن حبهم لبعض كان اقوى من صداقتهم لانهم حبوا بعض من غير مصلحه. في الوقت ده بنكتشف ان عداء الرياح هو اللي ضرب الرصاص على ايرجي، بس عدت من جسم كيريت قبل ما توصل له، وكل ده علشان كان عاوز يقتل هارغنت صاحبه. فهارغنت بيتضايق جامد وبيزعق مع عداء الرياح وبيطلع يجري يدور على اي مساعدات تساعد كيريت لان لسه فيها النفس. اما كيريت فكانت بتحاول تلمس ايرجي اللي لاول مره تكتشف ان تنين مش شخص، وده لانه ما كانش بيسمح لها تقرب له قبل كده، وبتبدا تفتكر ذكرياتها الجميله معاه. لكن ما بيعديش كتير وبيوصل كوزي هو كمان من ورا الجنيه بتاعته اللي بيقول لها تتمنى حاجه، فاخر كلمه بتنطقها هي امي، وبعدها بتموت في نفس الوقت وفي مكان تاني. بنشوف تارين وهي عماله تقتل في الجنود وواضح من قوتها انها كبيره جدا، بس وهي ماشيه بتقابل شاك في طريقها اللي بيعرفها ان دي انسب نهايه ليها، وبيسالها لو كانت ندمانه على حاجه عملتها، بتقوله انها ندمانه على كل حاجه، مع انها كانت عارفه انها مش مناسبه لحكم المملكه الا انها وافقت عشان ترضي شعبها بس. وبتقوله انها تعرفه مكان ملك الشياطين الحقيقي، وبتبدا تحكي له عن الارض الاخيره واللي مات فيها ملك الشياطين، بس الارض دي ساكن فيها وحش عملاق محدش يقدر يهزمه ولا حتى حاول يقرب منه. وبتطلع له جواب من معاها بخريطه المكان، لكن بتعرفه انه جثه ملك الشياطين والشخص اللي قتله محدش يعرف مكانهم بالظبط، وهم اجتهدوا على قد ما يقدروا يعرفوا مكانهم بس محدش قدر يوصل لهم. وهي دي بقى المكافاه اللي هتديها له بما ان هي دي النهايه، وبتطلب منه يمشي من المكان بسرعه قبل ما جنود مملكه اوريتا يوصلوا وساعتها يقتلوها معاها. بنرجع مره تانية ليونو اللي كانت مستمره في القتال مع داكاي وعماله تضرب فيها على اخرها، بس هو لسه بيتفادى الضرب بتاعها بسرعه وهي لسه ما استسلمتش، وبتقول لنفسها انها تحاول تضربه لو حتى ضربه واحده عشان تطلع غضبها. فلما داكاي بيسمعها بيخليها تضربه الضربه اللي بتقول عليها اللي هو انا خدت الضربه اهو يلا بقى عشان نمشي. لكن وهم واقفين يتكلموا بيتفاجئوا بسجير قدامهم، واللي اخيرا بيظهر بعد غياب كبير، بس المره دي كان جاي يواجه داكاي لانه نفسه من بدري انه يواجه شخص قوي. فداكاي بيستغرب وبيساله الا مش كان المفروض تقتل تارين؟ لكن سوجير مش فارق معاه تارين ولا غيرها، هو بيتمنى يواجه شخص قوي وخلاص. اما تارين دي بالنسبه له ضعيفه، هو محتاج شخص اقوى منه ويستاهل مجهود، والصراحه كده ملقاش انسب من داكاي عشان يقتله. عشان بقى يونيو تدخل في الحوار وتعرفها انها كانت بتحط اسهم على البيوت لحد ما وصلته المكان ده، وسوجير علشان كان عارف شكل الاسهم بتاعتها فقدر يتبعها ويعرف مكانها. فبيقوم داكاي ضحك على كلامها اللي هو ما كانش مستاهله كل الاكشن ده، يعني ما كنتوا تقولوا انكم عاوزين تواجهوني كنت طلعت لكم بنفسي. بيعرفوا انه مش مبارز ولا حاجه، هو مجرد حرامي، ومش كل ما يقابل واحد يقول عليه مبارز. يا جدعان انا حرامي، يا ام بطه عرفي بطه اقولها ده باش حرامي. المهم ده كان مش بيسكت بعد كده بقى، لا ده بيقول لسجير انه في شبه من بعض، وده لان قطعتهم واحده وما انهم جايين من عوالم مختلفه وغريبه عن هنا فلازم يبقوا شبه بعض. لكن سوجير بيبقى متضايق من الكلام الكتير ده وبيطلب منها انهم يبداوا القتال، بس يوني بتدخل في النص وبتقول لهم ان لما صاحبتها ماتت هي القت الذنب عند سوجير، لكن في الحقيقه اكتشفت انها اللي كانت مذنبه لانها كانت ضعيفه وما قدرتش تحميها، ومع انها مقتنعه بضعفها الا انها عاوزه تنتقم وبتطلب من سوجير انه يخلص على داكاي بسرعه. وطبعا عم سوجير ما بيأخرش طلب ليها وبيهجم بسرعه كبيره جدا على داكاي، لكن داكاي كالعاده بيصد الضربه بتاعته لدرجه انه بيرمي سيف سوجير في السقف، بس سوجير ما استسلمش بسهوله كده وكان ماسك ايد داكاي ودايس على رجله ما يتحركش. كل ده وداكاي ما بيقاومش، واقف زي ما هو، وطلع كان باصص ناحيه السيف عشان اول ما ينزل يمسكه بايده ويهجم بيه على سوجير. بس شوف الضربه القويه دي ما بتاثرش باي حاجه في جسم سوجير ويا دوب شويه خرابيش بسيطه. وقتها داكاي بينبهر بقوته الكبيره دي، بس خليه ينبهر براحته لان سوجير غفله خد السيف منه وقام قطعه نصين عشان اخيرا تنتهي اسطوره البطل اللي ما بيتهزمش. على الناحيه التانيه كان كوزي راح يقابل تارين اللي سالت عن كيري، فعرفها انه حاول ينقذها لكنه ما قدرش، وساعتها سالها ليه كانت عاوزه تحارب من البدايه برغم ان الحرب ما كانتش بتاعتها
لكن تارين بتعرفه انها كانت عاوزة تحكم مملكة الشياطين كلها، وبتبدأ بقى تحكي له عن نيتها الحقيقية، وانها حتى لو كانت جمعت جيش كبير سواء من التنانين او الجنود، فكان كل همها انها تعمل جيش قوي لا يهزم عشان تسيطر بيه على المملكة كلها، وانها حد يبقى موهوس بالقوة ممكن هوسه ده يوصله لحد الجنون، ومهما حاول يمنع نفسه الرغبة والتوحش اللي جواه بيحركوه ناحية تحقيق حلمه حتى لو كان هيدوس على كل القريبين منه. فبيقول لها ان ده عبارة عن وهم، ودلوقتي هي وصلت لنهايتها، وبيسألها لو كان عندها أمنية أخيرة، فبتقول له انها بتتمنى بطل حقيقي، بطل اقوى من الخوف نفسه، عشان تحقق حلم بنتها وتمحي الخوف من على وش الدنيا. وبتعرفه انها دايما كانت عايشة في خوف برغم القوة اللي كانت ظاهرة عليها، لكن كوزي ما بيديلهاش فرصة وبيقتلها، وبيعرفها انه بيحقق أمنية كيري لما تمنت مامتها. في نفس الوقت كانت لانا ماشية لوحدها وبتفتكر ايه اللي حصل مع ايليا لما طلبت منها تروح معاها هي وكيا، بس فجأة قامت من معاهم وطلبت منهم يسيبوها في حالها، وبدأت تسأل نفسها بقى ليه حتى وملك الشياطين ميت برضه الوحوش بتظهر، ليه حتى وملك الشياطين ميت برضه الوحوش بتظهر لهم، وبتسأل نفسها امتى الشخص اللي هيقدر يهزم الوحوش دي كلها يظهر بقى عشان يخلص الدنيا دي من شرهم. بس بتتفاجئ انها بتنزف دم من بقها عشان نكتشف ان ايليا حطلها سم بطيء المفعول، ويعني عشان تبعد عن كيا، وبعدها تموت بعيد عنها وما تحسسهاش انها خسرت صاحبتها وخلاص ما عدلهاش وقت طويل في الدنيا وهتموت هي كمان. عشان نروح للمملكة تاني يوم ونشوف هارغنت قاعد مع هيدو، وبيقول انه زعلان على كل الناس اللي ماتوا من غير ذنب، ولما بيسأل هيدو عن عدد الجثث بيقولوا ان اتقتلوا ما كانوش كتير، ده كان اللي اتحرقوا كان عددهم كبير جدا، بس كان في امل تاني وهي ان الحرب هتخلص، وده لان مملكة اوريتا هتتدخل في الموضوع وترجع مملكة ليسا ليها من جديد، وكل المشاكل اللي حصلت هترجع تتحل من تاني. بس بيسأل هارغنت بقى عن سبب وقف الحرائق فجأة، لكن هارغنت ما بيكونش مركز معاه، او زي ما تقول كده بيطنش كلامه. ولما بنروح لكيا بنلاقيها زعلانة عشان ما قدرتش تنقذ الناس برغم ان قوتها كانت كبيرة، الا انها ما عرفتش تستخدمها في الخير، وللاسف اكتشف قوتها دي كلها متأخر، ولو كانت تعرف بدري شوية ما كانتش خلت الحرب تبدأ. لكن إيليا بتحاول تهون عليها شوية وبتعرفها ان كل اللي حصل مش بسببها هي، وان حتى لو كانت قوية فلازم يبقى عندها نقط ضعف لان مفيش حد كامل ولا اول القوه دي كلها. بتعرفها ان لازم تكبر في اسرع وقت عشان تشارك في مسابقه بطل العالم، بس عشان ده يحصل لازم يبقى في سريه تامه، وطبعا بنعرف ان دورها هي وهتعمل المستحيل عشان تداري الحقيقه. فبترجع كده تسالها لو كانت زعلانه من لانا، بس إيليا بقى بترد عليها وكانها ملاك بريء، بتقولها ان مش زعلانه منها ولا حاجه، كل واحد حر في حياته، بس كل ده كان حاجه، وتخيلها شكل لانا وهي بتموت حاجه تانية، وطبعا كده بتبقى مصدقها على الاخر، فبتوعدها انها تفضل معاها بقيت عمرها. في نفس الوقت بنشوف كوزي وهو واقف في المقابر بيدفن الجثث، لكن في راجل عجوز بيقول له انه ما كانش ينفع كل الارواح دي تموت، وده لانه اهدار للارواح. بس كوزي بيسرح بخياله شويه وبيسال نفسه هل لو كان في بطل حقيقي كان هيقدر ينقذ كل الارواح دي من الموت. بس ما بنعرفش اجابه السؤال ده عشان بنروح لسوجير واللي كان متضايق جدا، وتخيل عشان ايه كده؟ عشان التيشيرت بتاعه اتقطع ومش عارف هو جايب البرود ده كله منين الصراحه. لكن يونو بتفكره انه مش هيقدر يدخل مسابقه بطل العالم، وده لانه موافقش بوعده وقتل تارين. بس سوجير ما كانش فارق معاه، وده لانه ما بيندمش على اي قرار بياخده في حياته، هو لو بيقاتل فبيقاتل عشان المتعه وبس، اما شويه الانتقام اللي مالين دماغهم بيه ملوش لازمه عنه. في الوقت ده يونو بتبص لها بتكلم نفسها وبتستحقر قوي الناس الاقوياء لان شايفاهم بيبصوا للناس العاديين باستحقار وانهم ملهمش قيمه، وبتسال نفسها لو ما كانش اقوياء فعلا كانوا هيتعاملوا بنفس الاسلوب. وبتقوم قايله له حتى انت يا سوجير ما بتهتمش غير بنفسك وما بتبصش غير لنفسك، وبتطلب منه يعلمها حاجه من فنون القتال بتاعته يمكن تقدر تفيد بها غيرها بدل ما كل واحد بيدور على نفسه كده وسايب الناس الغلابه بيتقتلوا. بنروح وقتها لهيدو اللي بتبص على نهيلو وهو واقف باستغراب، وبتقول له نفسه حتى انت كمان موتني، اهو انا كده مش هقدر اوفلك امنيتك الاخيره اللي مش عارف كنت عاوزاها ليه. وبيستحقر امنيتها بانها تنقل للقبيله بتاعتها لانها كانت قويه ومختلفه عنهم، بس كانت عاوزه ترجع تعيش معاهم تاني. ولما يبقى ماشي في الطريق بيقابل عداء الرياح اللي بينزل يطلب منه الحجر البارد مع انه سلاح خارق، بس هو بيوجه له بالبندقيه بتاعته. لكن هيدو بيبص له ويقول له انت لو عاوز تقتلني كنت قتلتني وانت طاير في السماء، بس نزولك هنا على الارض اكيد وراه حاجه. وفعلا عداء الرياح كان عاوز يساله عن المسابقه بتاعه البطل الخارق وبيبقى عاوز يشارك فيها، ومش بس كده ده عاوز يواجه هارغنت بنفسه، وطبعا هيدو بيوافق على طول لانه كان عاوز كده فعلا، وبيقول له انه مش شبه بقيه التنانين الوافرين وفعلا يستحق اللقب اللي بيطلقوا عليه انه محتال ومخادع بيبسل انه مع التنانين لكنه في الحياه كان بيخدعهم وهدفه حاجه خاصه بيه هو. في الوقت ده بنرجع فلاش باك سنه عشان نشوف الوزير جيل هو بيحدد بطوله البطل الخارق، وكان مشغول قوي باللي هيشاركوا فيها لان المسابقه دي هي اللي هتحدد مين البطل اللي هيقدر يهزم كل الوحوش. ووقتها ما كانش حد يعرف بموضوع البطوله دي خالص لحد ما الامير سيفت بنت ملك الشياطين اصدرت امر انهم ينشروا خبر في المملكه عن المسابقه، وده لانها
لانها كانت عارفه ان البطل مش هيتقدم للمسابقه ولا حاجه، ده كان هيحاول يظهر بنفسه من غير شروط، بس حطت المسابقه دي في النص عشان المقاتلين الاقوياء يتواجهوا وساعتها يعرفوا مين فيهم اقوى ويبقى هو البطل الخارق. لكن جيركي بقى ما كانتش عاجباه الحيله دي، ونفس البطل الخارق يظهر بسرعه عشان يبداوا عصر جديد كله سلام، ومن غير البطل ده الوحوش هتفضل تظهر كالعاده ومحدش هيقدر يمنعهم. فبيقرر يدور بنفسه على البطل حتى لو هينزل يلف في المملكه كلها وبس يا سيدي. ومن وقتها كل المقاتلين في العالم بيتقاتلوا بسبب المسابقه دي لحد ما وصلنا الوقت اللي احنا فيه ده بعد موت معظم الابطال، وما بقاش منهم غير يورو وسوجين وكيا وايلا، ومعاهم عداء الرياح وهيدو، بس مش عارفين مين فيهم بقى اللي هيبقى البطل الخارق لان المسابقه لسه ما بداتش. ومع الموسم الجديد هنبقى نعرف ان شاء الله. اتمنى يكون عجبكم، ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد، واشوفكم في مسلسل جديد.